Salam alaikum. Aujourd'hui, Inch'Allah, غادي نشوفو les torseurs. Torseurs cinématiques. غادي نبداو أول حاجة définition. Qu'est-ce que ça veut dire un torseur? Tout d'abord, il faut savoir que la notion de torseur est extrêmement utile dans le cours de mécanique pour permettre de modéliser globalement le comportement cinématique des solides ou encore les actions transmissibles entre deux solides à travers une liaison. هاد لو تورسور هذا بحال غادي يسمح لينا اننا نغوبريزونطيو شنو تيوقع بين لي سوليد، يعني لو كومبورتمون سينيماتيك من ناحيه سينيماتيك. ما غاديش نشوفوا باغ اكزومبل سينيتيك il y a un torseur cinétique، مي حنا غادي نشوفوا تورسور سينيماتيك هو اللي غادي يسمح لينا اننا نمثلوا هادوك لي كومبورتمون سينيماتيك ما بين لي سوليد. وهنا كنقصد les translations et les rotations. D'accord. حنا après غادي نشوفوا comment ça se passe. mais هادي باش ناخدو idée، يعني هو en fait راه c'est un outil نقدروا نقولوا mathématique. c'est pas forcément mécanique. وكيعاوننا غير اننا نغوبريزونطيو، يعني راه ماشي شي حاجه اللي ملموسه. دونك هنا نشوفوا définition. Un torseur est un ensemble de deux champs de vecteurs. يعني torseur هو شنو هو في الاصل؟ هو ensemble de deux champs de vecteurs. Un champ R et un champ M. Le champ R, c'est la résultante. Notre R est un champ constant, un champ au moment. Notre M, c'est le champ variable. يعني في كل point كيتبدل، وهذا لا constant في tout point كيبقى le même. وهذا le champ اللي variable اللي سميتو moment كي vérifie لك la loi du moment اللي ديجا كنا شفنا من قبل، هي هذه. أو بصيغة أخرى هي هذه بابار باش تعقلوا عليها. ام بي تساوي ام ا بلس بي ا فيكتوريال ار. دونك هاد لو شون هذا اللي كاين عندك في لو تورسور راه تيساوي كيفيريفي لك هاد لا ريلاسيون سميتها لا لوا دو شون دو مومون، سميتها اوسي ريلاسيون دو فارينيوم فين كتبتها. اوكي. هاد التورسور هذا اللي قلنا فيه هاد ار وفيه هاد ام كيفاش كنوطيه بحال هكا. كندير هاد اكولاد تي وكنسد لاكولاد تساوي ليا، تنحل عاود لاكولاد كنكتب هنايا ار فيكتور الفيكتور ار وتحت منه لو مومون فواحد لو بوين، ضروري لو مومون فواحد لو بوين، وهاد لو تورسور كامل فواحد لو بوين نوطي. هي في العاده كنكتبوها على اليسار على اليمين باردون، هنايا هذاك هو لو بوين دابليكاسيون. اوكي. vous savez que الا كتبنا ام ا يعني راه ça veut dire le moment du torseur في le point A، ولا كتبنا ام بي ça veut dire بلا راه le moment du torseur في le point B. وهاد ار و ام ضروري هاد ام اللي كتكون وسط تورسور قلنا خاصها تكون ابليكي فواحد لو بوين، شوف لو مومون راه كيتحسب في ان بوين كيما شفتو في لا بروميير فيديو. هادو سميتهم لي زيليمون دو ريدكسيون في لو بوين ا، يعني ار و ام ا راهم لي زيليمون دو ريدكسيون دو تورسور في البوين ا، و ار و ام بي راهم لي زيليمون دو ريدكسيون دو تورسور في البوين بي. و ار كتبقى فيكس قلنا حتى هو راه سي ان شون كونستون ما كيتبدلش، ولكن لو مومون كل ما بدلتي لو بوين الا هو كيتبدل ليك. يعني جو بونس كو سي كلير و سي فاسيل، يعني كوم ديب. غير واحد الحاجه باش نوطيتها هنا باش ما ننساهاش، ملي تنقول شون كيسكو سا فو دير ان شون، يعني هو ماتيماتيكمون ان شون راه واحد لابليكاسيون غاديه من واحد ليسباس افين مثلا ايبسيلون فيغ واحد او اسباس فيكتوريال. داكوغ. وملي تنقول ان شون ار ايت ان شون سا فو دير هنا راه شوفي كتبتها فيكتور غليسون دو دو شون دو فيكتور غليسون، يعني هنايا ار راه هو لاسون تاع ا اي بي اي حيت هو راه فيكتور غليسون، بيسكو ان شون غيكونوا فيه بليزيور فيكتور. سي بون. ام في او كيف ما كنا شفنا في لا بروميير فيديو، ملي كنبغي نحسب لو مومون في شي بوين كناخذ هذاك لو بوين اللي باغي نابليكي فيه وكناخذ نقطه من لو فيكتور غليسون اللي هو ا بي ولا ا اي بي. هذه غير اضيف الى معلوماتك ما غتحتاجوهاش نهائيا. صافي قلنا هو او ا اي فيكتوريال ا اي بي، يعني نفس الحاجه. انا فيكتور نفس الحاجه اللي كنا شفنا كيفاش كنحسبوا مومون في شي بوين. صافي وهذا راه هو لا سوم تاع لي ام اي، وحيت هنا غير بغا يبين لك بلا راه ان شون شنو كيعني، راه واحد المجموعه تاع لي فيكتور غليسون. صافي سي بون.
جو بونس كو سي كلير فريمون ما بغيتش زعما نعقدها عليكم. اللي خصكم تعقلوا عليه طورسور هاكي كيتكتب هكا، وفي الغالب هكا كنديروا لو بوين في على اليمين هنا. هذا هو لو بوين دابليكاسيون، تيكون عنده ار، تيكون عنده لو مومون فواحد لو بوين ا، نفس لو بوين. هذا واحد الشون كونستون وهذا واحد الشون فاريابل. صافي هذا سميتو ريزولطونط وهذا سميتو مومون. اوكي حنا ابخي غادي نشوفوا دابا هذا غي اون جينيرال لا ديفينيسيون تاع طورسور، ماشي طورسور سينيماتيك. طورسور سينيماتيك هاد الار وهاد الام غادي يتبدلوا، ار غتولي فيكتور اخر شي حاجه ملموسه تعرفها، وهاد ام عاوتاني غتولي حاجه اخرى. هنا بالنسبه نوتاسيون اكريتور اون لين او اون كولون، هنا الا بغيت نكتب اون لين شنو كنمشي ندير؟ هذا ار راه سي ان فيكتور غادي نفككو في لا باز عندي باغ اكزومبل هي اكس y z، اولا نعتبروها اي جي كا من الاحسن. نفككها بغيت نكتب انا اون لين، راه ار شنو هو ار اكس اي بلس ار y جي بلس ار زد كا، وهاد ام ا عاود حتى هي نفككها ام ا اكس اي بلس ام ا y جي بلس ام ا زد كا. مي في الغالب كنكتبوا بهاد الطريقه هادي، كتحل بحال هكا لاكولات، كتكتب هنا ار اكس ار y ار زد وكتخلي ليسباس شويه وكتكتب ام ا اكس ديالك ام ا y ام ا زد، وهنا ضروري تانديكي لا باس لتحت. في هاد الحاله غنكتبو اي فاصله جي فاصله زد فاصله ك بابا. صافي سي كلير. هادي راه هي اون كولون راه باينه، وهادي راه اون لين، وضروري ما كنأنديكيو هاد لا باس، وضروري من هاد لو بوين دابليكاسيون حتى هو كيتانديك ضروري لو طورسور. هنا ما كتكتب والو، ما كتكتبش لو بوين، ولكن اون فوا كتحل هاد لاكولات خصك ضروري لو بوين دابليكاسيون. صافي ترونسبور دان طورسور، شونجمون دو بوين دو ريدكسيون. الا بغيت انا نشونجي نظركم، الا بغيت نشونجي انايا هاد لو بوين دو ريدكسيون، هاد الار ما كتبدلش، وهاد الام حنا ديجا كنا شفنا في اول فيديو كيفاش ممكن نبدل الشونجمون تاع لو بوين. دونك راه صافي عندي البوسيبيليتي. هما هنا شرحولك، قالك هاد لو طورسور في هاد لو بوين ا تساوي لو طورسور في لو بوين بي، بحيث هاد ام بي شنو كتساوي؟ كتساوي لك ام ا بلس بي ا فيكتوريال ار. شتو بابار عقلتوا على الغوناسيون اللي كنقول لكم مهمه. صافي دونك راه سي تري فاسيل، يعني الا بغيتي تشونجي، الا بغيتي تحسب هاد ام بي تحسبها بدلاله ام ا. دونك عندك هاد لو طورسور هذا ار ام ا في لو بوين ا، وهاد ار ام بي في لو بوين بي راه ريبريزونط لو ميم طورسور. هنا غير شونجينا لو بوين دو ريدكسيون. صافي بقات عندك نفس الحاجه. هنايا قالك il est important de noter que dans le nom du torseur T, le point en lequel ce torseur est exprimé n'apparaît pas. Donc c'est clair. Invariant d'un torseur. Qu'est-ce que ça veut dire invariant d'un torseur? Ce sont des quantités qui restent invariantes quel que soit le point de réduction. Il y a le premier invariant est un invariant vectoriel. Donc un vecteur. Invariant vectoriel. هو la résultante R. Déjà قلناها c'est un champ constant. D'accord. Ou le deuxième invariant est un invariant scalaire. Ou le produit scalaire R, produit scalaire MA. C'est bon. هذا سميتو auto moment و noté IA. حيت هنا MA كون كانت MP هنا غيكون IB، يعني نتوما عقلوا على I. صافي دونك كاينين جوج، انفاريون فيكتوريال هو R و انفاريون سكالير راه برودوي سكالير، دونك غيعطيك سكالير، دونك سي فري سي ان انفاريون سكالير. اوكي هنا غادي نشوفوا لا ديمونستراسيون علاش هذا قلنا عليه سي ان انفاريون سكالير. علاش؟ الا خديتي اي ا اش كتساوي؟ كتساوي ار سكالير ام ا، وخديتي اي بي اش كتساوي؟ كتساوي ار سكالير ام بي. حنا الا بغينا نبينوا بلا هاد اي راه انفاريون هو راه سكالير، مي خاصنا نبينو دابا بلا انفاريون، خاصك تلقى اي ا كتساوي اي بي ولا تلقى اي بي كتساوي اي ا. سي بون طلقنا من هادي. دونك حنا عارفين بلا ام بي اش كيساوي؟ تيساوي ام ا بلس بي ا فيكتوريال ار بار، وهنا راه برودوي سكالير. هنا غادي ندير النشر ديالي عادي ار سكالير ام ا بلس ار سكالير بي ا فيكتوريال ار. اي اون سي الا كانت عندك ار هنا وهنا كان بيناتهم بحال هكا ار سكالير مع بي ا فيكتوريال ار هذا هو لو ميم، راه تيكون لو برودوي ايكال زيرو. الا تعاود كيعطيك زيرو.
دونك شنو غادي يبقى عندك؟ غادي تبقى عندك ار ام ا، وهاد ار ام ا راه هي اي ا، دونك اي بي تتساوي اي ا. دونك وي راه بصح راه سي ان فاريون. دونك صافي عقلوا ار ام ا راه ان فاريون سكالير. وصافي هنا غادي نشوفوا واحد لا بروبريتي مهمه اللي هي ايكيبروجيكتيفيتي دو شون دي مومون. هذاك لو شون دي مومون عقلوا عليه عنده جوج ديال الخصائص مهمه. اول خاصيه هي ليكيبروجيكتيفيتي اللي غادي نشوفوا دابا شنو كتعني. وثاني خاصيه تاع هاد لي شون دي مومون هي لونتيسيمتري. وفي الفيديو اللي من قبل تعرفنا مزيان على شنو كيعني ان شون اونتيسيمتريك. ودابا اجي نشوفوا شنو كتعني هاد ليكيبروجيكتيفيتي. اولا شنو معنى ديال هاد الاسم ايكيبروجيكتيفيتي؟ الوغ مانتونون غادي نشوفوا واحد البروبريتي اللي مهمه بزاف بالنسبه لو شون دي مومون، وهي ليكيبروجيكتيفيتي. تو دابور غادي نعرفوا شنو كتعني هاد ايكيبروجيكتيفيتي. نتوما عارفين بلا لا بروجيكسيون هو الاسقاط، يكون عندك واحد لو فيكتور وكدير ليه الاسقاط على واحد المستقيم. اوكي، و اكي هي شي حاجه متساويه، اكي زعما شي حاجه كتبقى هي نفسها. دابا هنا شوفوا معايا هاد الشكل هذا، عندك لو بوين ا وهذا هو لو مومون في لو بوين ا ياك. الا بغيت انا ندير الاسقاط تاع هاد لو مومون على هاد مستقيم ا بي، الا بغيت ندير الاسقاط شنو الاسقاط؟ الا بغيتي دير الاسقاط هو كدير هاد لو فيكتور سكالير مع هاد لو فيكتور ياك. دونك الا بغيت ندير انا هاد الفيكتور نديرو الاسقاط على هاد المستقيم هو ام ا برودوي سكالير ا بي، سي بون. وغيعطيني هو هاد شويه حيت هذا هو الاسقاط، يعني الا جديتي هذا ودرت له الاسقاط هنا ها هو هنا زاويه قائمه كما كتشوفوا. دونك راه هو هاد شويه، دونك هاد شويه اللي هنا راه هو ام ا سكالير ا بي ياك. دابا هذا هو لو بوين بي، وانا عندي لو مومون في لو بوين بي مثلا هنايا اولا هنايا اولا في اي نقطه. لو مومون راه غادي يكون هنا ولا هنا ولا هنا. لو مومون في هاد لو بوين بي ما غاديش يكون هنا، نو. لو مومون في لو بوين بي هذا هو لو ليو دو ليكستريميتي تاع ام بي، بحيث هذاك ملي غادي دير له الاسقاط غيعطيك نفسه. فهمتوا؟ غادي يعطيك نفس هاد المسافه اللي هنا نفسها اللي كاينه هنايا، حيت هذه غادي تكون هي ام بي برودوي سكالير مع ا بي. دونك هاد ام بي علاش قلت لكم ام بي ما يمكنش توصل حد هنا وما يمكنش توصل حد هنا ولا هنا؟ علاش؟ حيتاش لو شون دي مومون ايت ان شون ايكيبروجيكتيف. دونك الا كانت عندك ام ا هنايا راه اوتوماتيكمون ام بي غادي يكون هذا هو الحد ديالها، بحيث الاسقاط تاع هذا على ا بي كيكون كيساوي الاسقاط تاع ام بي على ا بي. دونك ضروري بي غادي تكون هنايا حيتاش هذه بروبريتي تاع لو شون دي مومون. سي كلير صافي. وهنايا هاد العلاقه هذه هي ام ا سكالير بي ا تتساوي ام بي سكالير بي ا، بحال بي ا بحال ا بي ميم شوز. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا ريلاسيون. وهنا هذه جو بونس واحد بتيت ديمونستراسيون على هاد لا ريلاسيون. عندك ام بي سكالير بي ا غنعوض ام بي بالعلاقه اللي عارفين حنا لا ريلاسيون دو فارينيوم اولا بابار، غنعوضها بام ا بلس بي ا فيكتوريال ار. شتو بابار ديما كنذكركم بهاد اللعيبه. المهم اللي عوضتها هنا ونشرت عادي غادي نشد هادو ام ا بلس بي ا فيكتوريال ار وغادي نضربها في بي ا سكالير، غتعطيني ام ا سكالير بي ا بلس هذا سكالير بي ا. حنا عارفين الا تعاود شي فيكتور هنا كيمشي زيرو، دونك كتبقى ليا هادي صافي. دونك راه سي فغي. دابا غادي نشوفو غابيدمون دي زوبيراسيون سور لي تورسور، شي حاجه تري فاسيل. Pour effectuer des opérations sur des torseurs, ceux-ci doivent être exprimés au même point. C'est bon, هاد لا remarque راه مهمه. باش تقدر دير دي زوبيراسيون على لي تورسور خاص ضروري هاد جوج ديال لي تورسور يكونوا اكسبريميين في لو ميم بوين.
عاد تقدر انت تزيدهم على بعضياتهم اولا تضربهم في بعضياتهم. مهم égalité de deux torseurs امتى غادي نقولوا بلا راه واحد لي دو torseurs sont égaux؟ امتى؟ هاد خصهم بعدا هادي اولا خصهم يكونوا ماكسبريمين في لو ميم بوين، هادي دو باز ياك. هذا عندك طو بريم و طو سكوند. طو بريم عنده ار بريم و ام ا بريم، و طو سكوند تي سكوند ولفت طو هو ار سكوند ام ا سكوند. امتى كيكونوا ايغو؟ سي كان هذا كيساوي هذا وهذا كيساوي هذا، سي بون سي لوجيك. لا سوم الا بغيت ندير ليهم لا سوم هاد المره غندير هذا بلس هذا، هذا بلس هذا، وغيكون هو لا سوم تاعهم. سي بون حيت ميم بوين اوكان بروبليم. بغيت ندير مولتيبليكاسيون باغ ان ريل، غادي نضرب هنايا في لندا ونضرب هنايا في لندا، ها هو داك لو ريل. سي بون. واحد لوبيراسيون سميتها كومومون، كومومون دو طورسور. شنو كتعني هاد الكومومون؟ يكون عندك سيدي واحد لو طورسور طو بريم، واحد لو طورسور اخر طو سكوند. بغيت ندير لو كومومون تاع هاد لي دو طورسور بجوج، كتاخد هذا كنضرب ندير لو برودوي سكالير مع هذا بلس هذا برودوي سكالير مع هذا بلس، بحال داكشي تاع ديتيرمينون مي ما كاينش الموا. سي بون جو بونس كو سي كلير. سي بحال هادو صافي واللاسون غتبعدو تخدمو بهم عادي، اوكين ديمونستراسيون لي دوموندي، يعني شي حاجه اللي دو باز.